بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الأحرار الثوار الأبطال، السلام عليكن أيتها الحرائر الثائرات المرابطات في ساحات العزة والشرف، السلام على عوائل الشهداء أمهات وآباء، السلام على كل شريف ضحى في سبيل العزة والشرف لوسام الشهادة التي توصله من قبره إلى قصره. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ومن أكبر مصاديق هؤلاء السابقون في الدنيا والدين والآخرة هم الشهداء الذين نذروا أن يضحوا ويبذلوا أغلى ما عندهم في الوجود، أرواحهم الزاكية، في سبيل الوطن، في سبيل الدين، في سبيل العزة والشرف، في سبيل الحياة الأبدية التي لا تنقضي إلى قيام الساعة. أحبتي، ها نحن بكل فخر واعتزاز وشموخ أن نوفق لزيارة هذه الرياض، رياض الجنة، بل هي أفضل من رياض الجنة، هذه الروضات التي يخرج الشهيد منها من قبره إلى قصره يعانق الحور العين ويلتقي بالولدان المخلدين. كلنا شرف أن نقف وأن نحتضن هذه الروضة الشريفة التي تضمنت روح شاب تقي عفيف كان يكثر من قولي أمن المتوكلون، وحقا لقد أمنت يا شهيدنا الغالي محمد عبد الجليل. هنيئا لك الجنة، هنيئا لك الغفران، هنيئا لك الوسام الذي لا يناله إلا من وفقه الله لهذه الدرب الشائك، درب الأنبياء والأوصياء والأتقياء والأئمة عليهم السلام، الدرب الشائك الذي يضمن لهم طريقين خيرين لا ثالث لهما، إما النصر وإما الشهادة، واخترتم يا بني يا محمد الشهادة التي هي وسام الذي لا يناله إلا الذين صبروا ولا يلقاه إلا ذو حظ عظيم. هنيئا لك أيها الشهيد المجيد، هنيئا لك يا من بقي ذكرك في السماء خالدا قبل الأرض، هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك الجنة. جئنا لكي نحتضن قبرك
ونسلك دربك، لا لأجل قراءة الفاتحة، فأنتم أغنياء عن كل عمل تقي يوصلكم إلى الله تعالى، فقد وصلتم بأكبر وسام شرف وهو الشهادة. هنيئا لك يا بني، جئنا لأجل أن نجدد العهد، ولأجل أن نسير على خطاك، وأن نعشق ما عشقته وعشقه الأولياء، ولا سيما إمامنا وسيدنا أبي الأحرار وأبي الثوار الإمام الحسين عليه السلام، الذي أعلن الدهر وأعلنت الدنيا وأعلنت السماء بأنه سيد الشهداء. هنيئا لك بأنك التحقت بقافلته وسلكت دربه، وسوف تخلد ويخلد كل من نهجك، فكل من نهجك لا بد أن يوفق إلى ما وفقت إليه، وسنبقى معك كما بقي إمامنا الحسين عليه السلام في يوم عاشوراء، يصرخ تلك الصرخة المدوية التي أخنعت وأرعكت وأركعت الظالمين جميعا، بقوله تلك الصيحة الحسينية التي لا يفارقها حر في الدنيا ولا ثوري في الدنيا: هيهات منا الذلة.